صباح الخير، صباح النور، صباح الزين، صباح الفنون. اش كاين تا المغيار؟ شنو بغيتي؟ شت شت. قال لي زعما شت شت، زعما سكت سكت، زعما راه كيبكي زعما. كيصبحتوا بخير؟ ايوا الفنات هنا. المهم غنبدا معكم من الغدا، ما تدوش على الالوان حيت انا اصلا باقي ما جمعت حتى شي حاجة، باقي ما قصت حتى شي حاجة، هذا باقي ما غسلته، direct مشيت نصايب الغدا. المهم هنا بغيت يلا فاق غندير ليه سيريلاك. هنا درت الروز glacé. هنا اختي درت شلاضه، المهم الباربا وخبز وبطاطا باش تسلق ليا تما مجموعة. هنا عندي ازايز، هنا عندي الحوت. صافي باش غادي نصايب الغدا. اختي مالكم؟ اواسم يلا فاق مسكين الحبيبة ديالي. قول لي ولدي كضر كرشك. عرفتوا البنات كضرو كريشو مسكين، عرفتوا راه الاسهال. ما عرفتش شنو غندير ليه، واش نقطع ليه شعرو نقصو ليه كثير بزاف، ما عرفتش شنو غندير، نقص ليه الشعر دور كاع واسي. شوف ما عرفتش شنو ندير. مشكلة انا ما كنحملش زعما نقطع ليهم شعرهم وداكشي، ولكن كثير بزاف ومصو كامل. شوفوا والله ضعيف وضعيف ليا بزاف، ما عرفتش غندير حتى تقولوا لي البنات. حاشاكم البنات دخلتكم معايا طواليت. المهم غادي نرقدها هنايا تضمن هذا باش غادي نمشي نبدل الاسيد، غنبدل ليه بما ترقدت ليا شوية عاد غنشتف عليها. هانتوما البنات رقدتها كاملة، غطيتها بالماء، راه فيه الماء باش هذا باش ترقد. مالكم؟ ها معصبين؟ حتى انا معصبة حيتاش نتوما معصبين. فطرنا بكري البنات، فطرنا اليوم مع 8. اختي انا حادقه، درت لهم كيكة. فطرنا اليوم مع 8 البنات. هانتوما كيكتي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي يا اختي. يلا bye bye. عشان نبوسك، نبوس أسيد. يلا bye bye يا أسيد. يلا bye bye غايت. يلا بسلامه. زين. اخيرا اختي ساليت المواعن. المهم حيدت المواعن، المهم قديت شلاضه، المهم شلاضه عادية، درت الخبز، هذا خيار بقى عندي الخبز في الثلاجة باقي غنديرو الفوق. المهم درت الخيار، باربا وخيزو، les pâtes والرز. انا صراحة في الشلاضه كامل عزيزه عليا غير عزيز عليا زعما غير الرز وهذا، باقي غندير الطون والمايونيز. المهم صيبتها دابا غندخلها للثلاجه باش غتبرد ليا بما جاو ماما من البحر. المهم هذا صراحة غير مسحتو خفيف هكا حيت باقي غنقلي الحوت، باقي الدنيا غترون ليا بالزيت حيت عليا غير المواعن. ايوا صافي حاشاكم الزبل. المهم اختي حتى يجيو الوليدات نتلاقاو ان شاء الله. غايت نوض، شو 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 كيسروا. مش معانا خميت كام باسين فهمتي؟ شوف شو السروال. مالك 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 مالك. ناري ناري بركة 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 بركة. اصلا راه غادي تتسلت. ولا تحمي تحمى واقيلا تحمى ياك. سكت. اشنو؟